بكم في هذه الحصه. اذا في هذه الحصه ان شاء الله غادي نشوفوا ليكزيرسيس 14 من الدرس ديالنا ديال نوسيون دو لا لوجيك. دونك في هذا ليكزيرسيس غادي نشوفوا لو ريزونمون بار كونتر اكزومبل. اذا شفنا في الدرس شنو كيعني ريزونمون بار كونتر اكزومبل، شفنا كيلكوز اكزومبل. كندعيكم تشوفوا هاد لي فيديو هما الاولين ديال الفيديو ديال الدرس اللي فيه ريزونمون بار كونتر اكزومبل. الوغ مينتنون عطاونا واحد 3 بروبوزيسيون كتذكير فاش تنبغيو نبينو. دونك فاش تيطلبوا منا فاش يكون عندنا هاد لو ريزونمون بار كونتر اكزومبل فوقتاش فاش كيكون عندنا اون بروبوزيسيون ديالها بحال هكا فيها كيلكو سوا وكيطلبوا منا نبينو بان هاد لا بروبوزيسيون راها فوس. الوغ فاش تكون عندنا اون بروبوزيسيون فيها كيلكو سوا وتيطلبوا منا نبينوها راها فوس، خصنا نجاوبو بواحد كونتر اكزومبل، بواحد ليكزومبل كي نفيريفي با هادشي هذا. بحال مثلا المثال الاول، نبداو المثال الاول. Montrons que quel que soit x appartenant à R, 2x moins 4 supérieur à 0 est fausse. Donc, ça dit nous est fausse. Alors, qu'est-ce que nous disons de la proposition est fausse? Ça met le raisonnement par contre-exemple. دائما فاش تيكون عندنا واحد لا بروبوزيسيون فيها quel que soit x appartenant او quel que soit un élément appartenant à l'ensemble من واحد بي دو x. إلا بغينا نبينو هاد لا بروبوزيسيون فوس كنستعملو لو ريزونمون بار كونتر اكزومبل. شنو كيعني هادشي؟ نحاولو نفهمو هاد لا بروبوزيسيون بطبيعة الحال. شوفو التمارين اللي قبل راه فيها درنا شي حاجه بحال هكا في كونتر اكزومبل ماشي اول مره غنديرو، غير دابا رجعت نعطي الضوء على هاد لو ريزونمون هذا ونعطيك كيلكوز اكزومبل اللي كلاسيك اللي كنقدرو نصرفوهم. الوغ هنا كيلكو سوا اكس ابارتونون ا 1 2 moins 4 supérieur à 0. شنو كاين هادشي؟ كيفما خديتي اكس ار كيفما خديتي اكس ار 2 moins 4 دائما كبر ستريك من 0. إذا في هاد الحالة هادي كيفاش ندير نبين هادي فوس؟ كيما خديت اكس ار 2 moins 4 دائما كبر من 0. هادي واش دائما صحيحة؟ ماشي صحيحة، ماشي أي عدد اكس ار كيحقق هادي. ماشي كيفما خديت اكس ار وعوضت هنا غادي يعطيني واحد لا فالور اللي كبر ستريك من 0. لا، وهادشي ما صالحش. سورتو باغ اكزومبل إلا خدينا اكس هو مثلا شي مثلا نقدرو ناخدو اكس 0 ما يحققش هادي، ولكن هنا هو كيقول لك كيما خديتي اكس ار. إذا هاد الكلام كيقول لنا هنا خطأ. إذا خديتي مثلا إكس هي 0 أو لا خديتي إكس هي 1 أو لا خديتي 1.2 أو لا خديتي ناقص 3، هادو كلهم إلا عاودتيهم لنا ميعطيوكش كرواسيون من 0. إذا شنو غادي نجاوبو؟ غنديرو سي أون بخون، غادي نجاوبو بحال هكا سي أون بخون إكس إيكال 0 أون نورا غادي يكون عندنا إلا عاودتي هنا بزيرو غادي يكون عندنا 2 fois 0 moins 4 supérieur à 0 est fausse. هادي باينة فوس. دونك إلا خديتي إكس هو 0 كاين اللي غياخد إكس هو 1. هاد 0 اللي خديت هو اللي تيتسمى كونتر إكزومبل، هو اللي تيتسمى كونتر إكزومبل يعني مثال مضاد، هو المثال اللي مكيحققش هادشي. إذا هادي إي فوس. وبالتالي إلا كاين واحد العدد في هاد لونسومبل ار إكس إيكال 0 كينتمي بيان سور لهاد لونسومبل وهاد 0 ما تيحققش هادشي هذا، إذا هاد بروبوزيسيون كاملة نو أو دونك بي 1 إي فوس. دونك بي 1 إي فوس، هادي هي بي 1. دونك هاد بروبوزيسيون ديالنا إي فوس. فوالا كيفاش نديرو نجاوبو على هاد لا بروبوزيسيون بينوها فوس par le raisonnement par contre-exemple. يعني خصنا نستعملو شي ريزونمون شي اكزومبل عفوا اللي ما كيحققش هادشي هذا اللي طالبناه. Maintenant on passe la deuxième proposition. Deuxième proposition عندنا P2 هي montrons que P2 est fausse. Montrons que P2 اللي هي هادي اللي هي quel que soit x appartenant à n racine de x appartient à n. هذه بغينا نبينوها فوس اي فوس. دونك إلا بغينا نبينو هاد لا بروبوزيسيون فوس حتى هي غادي نستعملو هاد لو ريزونمون بار كونتر اكزومبل. إذا قلنا هاد لو ريزونمون بار كونتر اكزومبل كنستعملوه باش نبغيو نبينو اون بروبوزيسيون على هاد الشكل كيل كو سوا اكس ابارتيون لواحد لونسومبل من واحد لا بروبريتي كنبغيو نبينو هاد لا بروبوزيسيون راها فوس كنستعملو ريزونمون بار كونتر اكزومبل. شنو كيقول لنا هنا؟ هنا كيقول لك كيما خديتي اكس ان ودرتي ليه الراسين غيكون كينتمي لان، وهذا خطأ. علاش؟ سي اون بخون دائما نجاوبو بهاد الطريقة. سي اون بخون اكس مثلا شي فالور اللي كاينة في ان ولكن الراسين ديالها ما كاينش في ان، مثلا 2
dans l'ordre de 3 ما خصكش تاخذ غير 4 و 1 و 0 و 9 يعني تاخذ الاعداد اللي ما عندهمش الراسين. دونك سي اون برون x égale à 2 bien sûr هاد العدد راه كينتمي ل n alors racine de 2 appartient à n est fausse. هادي est fausse car إلا بغيت كاع نزيد نجوستيفي علاش racine de 2 n'appartient pas à n حيت هو راه باين، ولكن إلا بغيت نزيد نجوستيفي حيت racine de 2 كيحصل ما بين 2 و 1 كاين حتى شي اونتي ما بين 2 و 1 كينتمي ل n. دونك أنا لقيت واحد ليليمون اللي كاين في هاد لونسومبل و كي نو فيريفي با هادي. إذا شنو غادي نقول دابا؟ غادي نقول دونك P2 est fausse. شنو هو لو ريزونمون اللي استعملت هنا؟ لو ريزونمون اللي استعملت هو لو ريزونمون باغ كونتر اكزومبل. خديت ان اكزومبل كي نو فيريفي با هادشي، خديت جوج ما كيحققش ليا هادشي هذا. فوالا هاد ريزونمون باغ كونتر اكزومبل درناه في المثال الاول تاعي، نفس الشيء في المثال الثالث، ولكن المثال الثالث غادي يكون شيئا ما يعني صافي شويه. علاش صحيح؟ كيف ما كنقول لكم سابقا فيما حتاش ما كان عندنا اون بروبوزيسيون فيها دو كونتيفيكاتور ولا اكثر كتزيد صعب. اذا هنا بالنسبه لو تروازيام اكزومبل عندنا هاد لا بروبوزيسيون هادي P3 montrant que P3 est fausse. غادي نبينو P3 est fausse. Donc P3 voilà P3. شنو كتقول لنا P3؟ كتقول لنا quel que soit x appartenant à 1, il existe au moins y appartenant à 1 tel que x au carré moins xy plus y au carré égale 0. يعني عاودنا قرينا هذه بطريقة أخرى. كيف ما خديتي x في 1 غادي تلقى واحد y في 1 اللي كيحقق هادشي هذا. يعني كيما خديتي أي x غادي تلقى y. وهنا كيفاش غادي نديرو؟ حنا غادي نديرو إلا بغيتي دير هاد لو ريزونمون باغ كونتر اكزومبل. كيفاش غادي دير إلا بغيتي دير ريزونمون باغ كونتر اكزومبل؟ يعني الريزونمون باغ كونتر اكزومبل غيخدم على هادشي، على كالكو سوا. دايما الريزونمون باغ كونتر اكزومبل كيخدم على كالكو سوا. شنو كنقول هنا؟ هنا كنقول كيف ما خديتي اكس 1 غادي تلقى ليه ايكغيك. العكس هادشي هو غادي تلقى واحد اكس اللي ما غاتلقاش ليه ايكغيك. كاين واحد اكس اللي ما غاديش تلقى ليه ايكغيك. نعاود. إذا هادي المعنى ديالها كيف ما خديتي اكس غادي تلقى ليها ايكغيك. بوغ شاك اكس اون فا تروفي ايكغيك. العكس ديال هاد الكلام هو كاين واحد اكس اللي ما غاديش تلقى ليه ايكغيك. إذا كيفاش غادي ندير؟ نقدر ناخذ غير زهر. ناخذ مثلا نكون حافظ هنا واحد ليكواسيون اللي ما عندهاش الحل. نقدر مثلا ناخذ اكس هو المثال الصراحه اللي صعيب شي اللي زعما اللي باين اللي نقدروا الا كنا عندنا شي شويه مع لي زيكواسيون هنا. الا خديتي اكس هو موان زان، موان زان اون كاري هي 1 وهنا موان زان هي بلس 1. دونك عطينا 1 بلس ايكال بلس ايكال او كاري. هذه معروفه ما عندهاش الحل. دونك نديرو هادشي غير هوسا. إلا خديتي اكس هو موان زان ما غاديش تلقى ايكال. هنا قال لك بوغ تو اكس اون غا تروفي ايكال. الوغ إلا خدينا اكس هو موان زان شنو غتولي هادشي؟ غادي يولي هو 1 بلس ايكال او كاري ايكال 0. دونك هنا 1 بلس ايكال او كاري ايكال 0. هاد ليكواسيون هادي إلا بغيتي تلقى ايكال مكاين حتى شي ايكال كيحقق هذا. يسوفي دو ريزولف هاد ليكواسيون باش تلقى ايكال ودونك ما غاديش تلقى ايكال. دابا المثال ديالنا باين كونتر اكزومبل. إلا خدينا موان زان مزيان دونك غادي نديرو بحال هكا الجواب الاول، والجواب الثاني نشوفو كيفاش حنا نطيحو ديك كونتر اكزومبل. كيف ما قلت لكم سابقا في ريزونمون ما كاينش هذا الريزونمون سهل هذا اللي كيحدد السهوله ديال الريزونمون هو السؤال. دونك يقدر مثلا الريزونمون كونتر اكزومبل الاغلبيه كيبان لهم ساهل، يقدر يكون شي سؤال هو اصعب ريزونمون. دونك على حساب نورمالمون على حساب لا كيسيون. الوغ maintenant هنا إلا ناخذ الجواب بهذه si on prend x هو moins 1 alors si on prend x هو moins 1 alors هاد la proposition y appartenant à 1 telle que moins 1 au carré moins 1 il y a déjà plus y au carré plus y au carré y égale 0 est fausse. Alors هذه est fausse. علاش fausse? Car
on a delta ديال هذه بحال غنديرو لا ريزوليسيون ديال ليكواسيون هي بي او كاري موان 4 ا سي هي بي هنا بي هو كوفيسيون ديال إيكغيك هو واحد او كاري ناقص 4 ا سي ا هي كوفيسيون ديال إيكغيك هو واحد و سي هو واحد إذا عطينا ناقص 3 نيجاتيف دونك il n'existe aucun Y فكاين حتى شي Y il n'existe aucun Y pardon A1 qui vérifie اللي كيحقق هاد الشيء هذا كي فيريفي هاد ليكواسيون كي فيريفي Y 1 plus Y au carré égale 0 يعني هاد ليكواسيون معندهاش هادشي كلشي ممكن نديروه اونتر بارونتيز دونك هادي الطريقه الاولى هادي نقدر نقول الميثود الاولى الا قلت الا خديت اكس هو موان 1 ما غاديش يبقى إيكغيك دونك الا خديت اكس هو موان 1 هادشي اللي بقى ليا كامل غادي يكون فوس حيت هنا شنو علاش هادشي فوس حيت فاش كتقول إل إكزيست أو موان إيكغيك بارتيان ا ار كيحقق هادشي حنا ما لقينا حتى شي إيكغيك كيحقق هادشي كيفاش درنا نقدروا نديرو هنا ان ديريكتومون دونك سي اون برون x égale moins 1 alors هادي est fausse donc la proposition P3 est fausse إذا قلنا ما كاين حتى شي إلا خديتي موازا ما غاديش تلقى إيكغيك ولكن هو شنو قال لي في البروبوزيسيون قال لك كيما خديتي إكس غادي تلقى إيكغيك ها حنا خدينا موازا وما لقيناش إيكغيك كيفاش درنا لقينا إيكغيك هنا إلا بغينا نقلبو على إيكغيك غادي نخدمو هادي سو فورم ديكواسيون يعني غادي نقلبو على الحلول ديال ليكواسيون وهاد ليكواسيون دلتا ديالها نيجاتيف دونك ما كاين حتى شي سوليسيون الوغ هنا إلا ما بانش لينا لو كونتر اكزومبل إلا ما بانش لينا لو كونتر اكزومبل هادي هي الطريقة الثانية اللي غادي نديرو هو كيفاش نبحثو على حنا على لو كونتر اكزومبل دونك هادي الميثود الأولى نقدر ندير الميثود الثانية حنا نقلبو على لو كونتر اكزومبل دوزيام ميثود alors la deuxième méthode حنا غادي نقلبو على كونتر اكزومبل montrant que هادي est fausse montrant que P3 est fausse هادي هي لا كيسيون alors حنا غادي نقلبو على كونتر اكزومبل كيفاش غادي نديرو نقلبو على كونتر اكزومبل هنا شنو قال لك كيما خديتي x في r il existe au moins y appartenant à r tel que هادشي هذا كيما خديتي x غادي تلقى y اللي كيحققو هادشي هذا شنو غادي يقول؟ غادي يقول سوا راه خذ واحد اكس كيما كان في ار سوا اكس ابارتونون ا ار بحال كنبين هادي بحال كنخدم هادي بحال باغي نبينها راه غلط سوا اكس ابارتونون ا ار ونحاول نقلب على ايكغيك اون شيرش ايكغيك نقلبو على ايكغيك اون شيرش ايكغيك دون ار سوا واحد اكس ابارتونون ا ار نقلبو على ايكغيك كي فيريفي هادي اون شيرش ايكغيك دون ار كي فيريفي qui vérifie هادشي هذا لأن الطريقة الثانية كما قلت لكم هي كيفاش نقلب على لو كونتر اكزومبل إلا ما بانش ليا لو كونتر اكزومبل إلا بان ليك لو كونتر اكزومبل نديرو ديريكتومون مزيان ما بانش لو كونتر اكزومبل الصراحة بعد ما كيبانش لو كونتر اكزومبل كنبقاو نجربو كنبقاو ناخدو دي فالور ما خدامينش هادي ما خداماش حتى كنطيح فشي فالور اللي خدامة كاينه الطريقه هادي اللي تمشي ديريكتومون دونك حنا كنقلبو على لو كونتر اكزومبل سوا واحد اكس ونشوفو واش غادي نلقاو ايكغيك ولا لا اون شيرش ايكغيك ابارتونون ا كي فيريفي x au carré moins xy plus y au carré égale 0 alors دابا لاحظوا معايا حنا كنقلبو على y اللي كيحقق هادشي ولكن x شنو هو الا كنا كنقلبو على y x اش كيدير هنا x normalement هنا est considéré comme paramètre حيت سوا واحد x appartenant à r راه فيكسي دونك هنا x كيتعتبر بحال شي بارامتر وحنا كنعرفو لي زيكواسيون اللي فيهم بارامتر ومزيان نكونو عارفين لي زيكواسيون اللي فيهم بارامتر الوغ هاد ليكواسيون هادي بحال المجهول ديالها هو y وبحال x هو بارامتر يعني شنو غنديرو الا كانت ليكواسيون بحال هكا المجهول ديالها هو y و x كوم بارامتر نديرو دلتا بوغ شيرشي y اون ا دلتا الوغ الا بغينا نديرو دلتا بوغ شيرشي y شنو غادي تكون ديك ا ديالنا وديك بي ديالنا وديك سي ديالنا شنو غادي يكونوا بيان سور y هو المجهول اذا y او كاري المعامل ديالها هو ا يعني هو واحد نفس الشيء y المعامل ديالها هو بي دونك هو موان اكس والسي هو اللي على اللي بوحدو اللي هو اكس او كاري
فوالا A و B و C ديال هاد ليكواسيون هادي، حيت المجهول هو إيكغيك، المجهول هنا ماشي هو إكس، المجهول هو إيكغيك، يعني لو كوفيسيون ديال إيكغيك أو كاري غادي يكون هو A، كوفيسيون ديال إيكغيك غادي يكون هو B، واللي ما معامل العدد اللي ما هو مع إيكغيك، ما هو مع إيكغيك أو كاري غادي تعتبر هو C. في هذه الحالة الحاجة اللي ما كايناش مع إيكغيك أو كاري وما كايناش مع إيكغيك هي إكس أو كاري، دونك إكس أو كاري هي C، يعني C إيكال إكس أو كاري. Maintenant on va calculer delta, غادي نحسبو الدلتا. الدلتا هي بي أو كاري موان 4 AC اللي تتساوي B، دونك هي موان إكس بلوتو أو كاري موان 4 AC. شحال A هي 1، شحال C هي إكس أو كاري. شنو غادي تعتبر هادي؟ عطينا إكس أو كاري موان 4 إكس أو كاري، وهنا عطيني موان 3 إكس أو كاري. والصراحة دابا هاد الدلتا، هاد لو كالكول اللي درنا هنا، هاد الدلتا واش دائما غادي تكون بوزيتيف. دونك إلا خدينا إكس كيف ما كان وغادي نلقاو إيكغيك، شوف كتقول لينا هاد البروبوزيسيون، إلا خدينا إكس كيف ما كان وغادي نلقاو إيكغيك كيحقق هادشي، هنا كنلاحظو فاش درنا الدلتا لقينا الدلتا دائما غتكون انفيريور إيكال زيرو. لقينا حالة وحدة اللي ممكن تكون تساوي زيرو، هي اللي كان الدلتا، هي اللي كان إكس كيساوي زيرو. شنو غادي نستافدو من هادشي؟ غادي نستافدو بأن الدلتا دائما كيكون نيجاتيف، وغادي يكون نيجاتيف ستريت إلا حيدتي غير لوكا ديال زيرو. يعني شنو؟ يعني هنا الصراحة حتى شي إكس ما عنده إيكغيك إلا زيرو، زيرو الوحيد اللي غادي إيكغيك، الأعداد الآخرين كلهم خدامين. يعني من الكونتر إكزومبل كان باين تاخد أي حاجة من غير زيرو، حيت إلا تاخد زيرو ما غيعطيكش، إلا خديتي زيرو هنا وزيرو هنا غيبقى لك إيكغيك أو كاري تساوي زيرو، إذا إيكغيك غادي يكون هو زيرو. ولكن إلا خديتي إكس أي فالور من غير زيرو غيبقى هاد ليكواسيون ما عندهاش الحل. حيت لاحظ إلا خديتي إكس أي فالور من غير زيرو غادي تكون ليكواسيون ما عندهاش الحل. دونك فاش نوصلو لهنا الطريقة ديالنا سوا إكس أون شيرش إيكغيك أبارتون à 1، سي أون برون دابا هنا عاد نقول سي أون برون إكس مثلا هو 1 ولا ناقص 1 ولا 2 ولا 5 اللي بغيتي، تاخد إكس إيكال 1 اللي بطبيعة الحال أبارتون à 1 كاين حتى في هاد لونسومبل، حيت خصنا ناخدو إكس اللي يكون في هاد لونسومبل هادي. Si on prend x égale à 1 appartenant à R, alors delta غادي تكون هي ناقص 3 négatif. Donc il n'existe aucun y. Il n'existe ما كاينش y. ما كاينش y اللي كيحقق هادشي. Il n'existe aucun y حيت delta بقينا نيجاتيف، وبالتالي المعادلة ما غيكونش عندها حل. Qui vérifie x au carré moins xy plus y au carré égale 0. X خدينا هو moins 1. Alors P3 est fausse. لاحظوا الطريقة اللي بحثنا فيها على الكونتر اكزومبل، درنا سوا وبقينا كنقلبو على y. فاش وصلنا حتى لهنا لقينا بأن إلا خديتي إكس هنا تبقى تقلب على لي إكس اللي ما غاديش يكون عندهم إيكال. يعني إلا ما بغيناش نلقاو إيكال هنا خصو يكون دلتا نيجاتيف. Alors il suffit par exemple de prendre x ou 1 ou 2 ou la moins 1 ou la moins 3 ou la moins racine de 2 égale les valeurs. كنعطيو دلتا نيجاتيف يعني كاع لي فالور ما يكونش عندهم إيكال. إلا زيرو ما تاخدش غير زيرو، إلا خديتي زيرو غيعطيك دلتا إيكال زيرو غتكون كاينة إيكال. Alors دابا فوالا هذه الطريقة باش كنقلبو على لو كونتر اكزومبل بشي مثال بحال هكا، سورتو فاش يكونو دو كونتيفيكاتور مازال كيكون ان سول كونتيفيكاتور كيكون أمر ساهل. Alors هذا هو لو ريزونمون باغ كونتر اكزومبل. دونك انتهينا من هذا التمرين هذا. ميرسي دو فوتر اتونسيون، نتلاقاو ان شاء الله في الحصص الجايه في التمارين وحدين اخرين. هاد التمرين هذا بالنسبه لسيونس اكس واخا ليكزومبل الاخر على سونس 3 غادي يجي صعيب، دونك الا فهمو مزيان ما فهموش سي با غراف، يعني ميمكنش ماشي بالضروره نخدمو دي زيكزومبل صعاب بحال هكا. دونك هذا راه اكزومبل صعيب بالنسبه لسيونس اكس، بالنسبه لسيونس مات راه مزيان. Alors merci de votre attention، وبارطاجيو هادشي مع صحابكم باش يستافدوا حتى هما وباش تشجعوني انا على الاستمرار في هذا العمل هذا، وشكرا.